السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين. كنتمنى إن شاء الله كيف ديما يلقاكم فيديو ديال اليوم في حال جيدة وفي أحسن الأحوال. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم على خير؟ المهم كيف ما كتشوفوا هنايا، يعني مجرد ما تشوفوا الدفاتر فاكيد المغزى من الفيديو واضح، وهو انه موجه للناس اللي كيحضروا الباك احرار. والا كنتي من الناس اللي ما كيوجدوش الباك احرار حاليا وعندك النيه ديال انك تقدم على هذه الخطوه ان شاء الله، او تقدمين على هذه الخطوه في العام المقبل ان شاء الله، فمرحبا بك في القناه، او مرحبا بك في الفيديو بالخصوص. ندوزو نيشان الموضوع ديالنا في اطار الاجابه على الاسئله اللي كانت كتطرح عليا مؤخرا. هو السؤال ديال الاجتماعيات. مال هاد الاجتماعيات؟ اغلبكم كيعاني من كثره الدروس اللي فيها، وحنا عارفين فعلا ان الاجتماعيات فيها كثره الدروس وما كتعرفوش فين تركزوا، هنا او لا هنا. يعني تركزوا على الدروس ديال الدوره الاولى او لا تركزوا على الدروس ديال الدوره الثانيه. المهم انا اللي نقول لكم دائما هو انكم لا المخاطره، حاولوا ما امكن تاخذوا فكره على المقرر كامل، يعني ماشي المقرر كامل وانما الدروس اللي داخلين في الاطار المرجعي. بالنسبه للطريقه السهله باش تاخذوا الاجتماعيات، كنهضر لكم انطلاقا من التجربه ديالي، وخذوا بعين الاعتبار ان كنهضر معكم وانا هاد التجربه يعني تقريبا دابا 4 سنوات، يعني ما يقارب 4 سنوات باش انا خديت الباك ليبر ديالي، والحمد لله حصلت تقريبا على 16 ونص في الاجتماعيات، او 16 75، المهم شي حاجه بحال هكا. المهم العربيه والاجتماعيات كيتخلطوا لي في النقط، لاني تقريبا جبت فيهم نفس المعدل، كاين فارق في الفاصله، فهذا علاش كان يوقع لي بيناتهم خلط. على اي هذا ما كيهمناش، اللي كيهم هو الطريقه باش توجدوا الاجتماعيات رغم الكثره ديالها، لا الجغرافيا ولا التاريخ. بالنسبه للتاريخ فالدروس ديالو هما على صله ببعضهم، كاين واحد الاطار زمني متسلسل وغادي مترابط مع بعضياته، وحاولوا ما امكن يعني التاريخ تناولوه وكانه قصه. مني كتناولوه وكانه قصه كيسهل عليكم الفهم ديالو وكيسهل عليكم الدروس. فضروري يعني تاخذوا مثلا خديتوا الماده ديال التاريخ، نبداو بها هي الاولى. الماده ديال التاريخ كناخذوا القناه او الاستاذ اللي لقيناه كيشرح لينا بالطريقه اللي كنفهموا بها، كناخذوا هذوك الدروس وكنكتبوهم متسلسلين، ما نمشيوش نكتبوا هاد الدرس هذا ناقزوا لشي درس ديال الدوره الثانيه حتى هو ونكتبوه، وناقزوا لشي درس عاوتاني هنايا ونكتبوه. لا، مني كناخذوا الدروس كناخذوهم بطريقه تسلسليه هكا، حتى حنا مع الاستمرار كيسهل علينا الفهم. ماشي كناخذوا درس ديال المغرب وكنمشيو عاوتاني للحرب العالميه الاولى، ومن بعد كندوزو للازمه الاقتصاديه، من بعد كنمشيو عاوتاني كنظن الدوله العثمانيه او ما يشابه هذا. فلا، كناخذوا الدروس ديال الدوره الاولى وكنمشيو خدامين عليهم بالترتيب، وحنا كنكتبوا في الملخصات من عند المصادر اللي حنا فهمنا من عندهم، او الطريقه اللي كتوصل لينا، او لا الطريقه ديال الاستاذ اللي كتوصلنا حنا اسهل. انا كنت شاركت معكم قبل الاساتذه اللي انا تبعت معاهم، وانتم ممكن تاخذوهم بعين الاعتبار، وممكن تاخذوا اساتذه اخرين، يعني لكم واسع نظر كل واحد ومنين كتنقل ليه المعلومه بطريقه سهله وسلسه. المهم خدينا هذا الشيء هذا، كتبنا الدروس، او لا فين ما وصلتوا دابا، حيت دابا ما كنظنش انكم تكونوا كملتوا الدروس ديال الاجتماعيات. اللي بغا نقول لكم كيف قلت لكم قبل انهم كاين واحد الاطار زمني مترابط بيناتهم. فمني كنهضروا على النتائج ديال الحرب العالميه الاولى، هي مترابطه مع الازمه الاقتصاديه، من بعد كتجي عندنا الحرب العالميه الثانيه،
وهي غاديه. بحال دابا مثلا نعطيكم غير مثال، وخذوا كيف ما قلت لكم بعين الاعتبار انني يعني مده طويله بيني وبين هاد الدروس هادو، يعني غير ما راسخه في ذهني غنحاول انني نقولوا، وانتم غتكونوا اعلم مني حاليا يعني بالمقرر اكثر. يعني غتكونوا الا كنتو بديتو دابا غتكونوا نتوما اعلم مني في يعني في المقرر. بالنسبه للنتائج ديال الحرب العالميه كمثال، النتائج ديال الحرب العالميه الثانيه كانت من بيناتهم معاهده ديال فرساي. ياك المعاهده ديال فرساي كانت فرضات على المانيا، والمانيا بموجب هاد المعاهده تعرضت لواحد الضغوطات كثيره. هادوك الضغوطات خلاو المانيا مثلا انها بحال نقولوا كتحاول تخرج من هذاك المأزق. تكونوا عندها واحد المجموعات بحال مثلا الحزب النازي كان بزعامة هتلر، ومن بعد بسبب هذا الحزب هذا راه قادت هذا الشيء هذا قادها انها تكون سبب في اندلاع الحرب العالميه الثانيه. كتقريبيات هذا الشيء كنقول لكم تقريبا ماشي مضبوط، ولكن غير كمثال. عاوتاني هذوك الازمه الاقتصاديه علاش مثلا جات هي من بعد الحرب العالميه الثانيه، عفوا من بعد الحرب العالميه الاولى. الحرب العالميه الاولى تخاضت يعني تقريبا في اوروبا، يعني اوروبا كانت متضرره بواحد الشكل كبير جدا على جميع الاصعده. امريكا ما كانت مشاركه، ولكن ما كانتش الحرب في اراضيها، فهي يعني كانت المستفيد الاكبر من هذه الحرب هذه، وبالتالي الاقتصاد ديالها انتعش لانها كانت كتمول الدول الاوروبيه، وكانت عندها واحد يعني ضخامه في الانتاج الى غير ذلك. فمن بعد هذا الشيء هذا وقعت ليها واحد الازمه هي اللي سميتها الازمه الاقتصاديه ب 1900 كنظن و29. فاللي بغيت نقول لكم هو انكم فهموا التاريخ وكانه قصه، غيسهل عليكم الحفظ ديالو بواحد الدرجه اللي هي كبيره. كذلك الدروس ديال المغرب فيها الاستعمار، كاينه معاهده الحمايه قبل، فرض نظام الحمايه، المهم وهي غادي بحال هكا. يعني كاين واحد التسلسل في الاطار الزمني حاولوا تحافظوا عليه، وهنايا بهذا التسلسل هذا حفظوه وكانه قصه. هنا غيسهل عليكم يعني الحفظ ديال التاريخ. ومني كيسهل يعني مني كتفهموا مزيان كيف ما قلت لكم الحفظ كيكون ساهل اولا في المتناول. ندوزو دابا مثلا للجغرافيا. عندنا الجغرافيا كاينين عندنا مجموعه من الدول، مثلا الصين، امريكا، فرنسا. هاد الدول هادو دول متقدمه ياك. عندنا المظاهر ديال التقدم، العوامل، الاسباب، عاوتاني كنظن نتائج اولا شي حاجه شبيهه بهذا. اللي بغي نقول لكم هو انهم كيتشابهوا، يعني كيتشابهوا مع بعض الاختلافات الطفيفه. يكفي انك تعرفوا حنا مثلا الدول المتقدمه عندهم مثلا الثروات الطبيعيه كثيره، عندهم المعادن، عندهم الصناعات هذيك الدقيقه، مثلا اليابان والصين وكذا دوك الصناعات الدقيقه. عندهم كتحتل المراتب الاولى في كذا، الا كتجيو مثلا كتحصل المرتبه الثانيه في كذا. يعني عندهم تشابه في المعلومات اولا في هذاك الثروات ديالهم وكذا. يعني حتى في الدروس كاين تشابه كيف ما قلت لكم مع بعض الاختلافات الدقيقه. داكشي علاش ملي نتناولوا الجغرافيا نتناولوها بواحد الذكاء، نحاولوا اننا ناخذوا هذوك الاشياء المشتركه ونكونوا حنا مركزين عليها اكثر. من بعد مني كنبقاو مع الاستمرار اولا ملي كيقرب لينا الوقت ديال الامتحان كنلقاو راسنا عندنا واحد التراكم معرفي كيخول لينا اننا نكتبوا واحد المقال. مثلا الا كانت حط مقال فكيخول لينا اننا نكتبوا مقال. يعني ما كتبقاش عندنا دابا حاليا كنشرح لكم يعني غير باش تاخذوا الامر يعني بواحد السلاسه، ولكن من بعد راه ما غتبقاوش بحال دابا كيف ما كتسمعوني باقيين تالفين وباقيين خايفين وباقيين. لا، من بعد كتوضح عندكم الرؤيه وكتوليو فاهمين وعارفين اكثر. يعني داك التراكم المعرفي غيكون عندكم وغيخليكم تميزوا بين هاد الدوله وهاد الدوله وهاد الدوله. غير قلت لكم يعني خذوا الامر بذكاء، راه كاينين بزاف ديال الاشياء اللي مشتركه بين هذه الدول مع بعض الاختلافات الطفيفه. هذا الشيء اللي كاين. يعني هذه الطريقه باش خديت انا الماده ديال الاجتماعيات، والحمد لله كانت سهله. من بعد ان شاء الله ملي غتتناولوا هذا الشيء هذا مزيان، من بعد عاده شوفوا الطريقه ديال الخدمه على المبيانات وكذا.
او المقالي في الجغرافيا او المقالي في التاريخ. اللي نبغي نقول لكم هو ان الرهاب او الخوف اللي كتعيشوه حاليا ما تخليوش ياثر عليكم، لانه عنده واحد الدور كبير يعني في استيعاب المعلومه. اذا كان هذاك الرهاب حاكمكم راه ما غاديش تقدروا انكم تستوعبوا المعلومه، حيت هذاك الخوف كيخليكم دائما كيخلي واحد الحاجز بينك وبين هذيك المعلومه، بينك وبين الهدف ديالك، بينك وبين الحفظ الى غير ذلك. او التاجيل، تبقاو تاجلوا راه ما خدامش هذاك التاجيل. كنظن هذا راه وقت مناسب جدا جدا انكم تكملوا في المشوار ديالكم بلا ما تبقاو تاجلوا، لانه الوقت كيمر بالزربه، وهذا هو الوقت اللي خاصكم تاخذوا فيه لا الاجتماعيات ولا الفلسفه ولا العربيه، هادو كاملين كيحتاجوا يعني وقت، زائد الانجليزيه، الفرنسيه، الرياضيات والتربيه الاسلاميه. وحتى الا كنتو باغيين تحفظوا سوره ياسين فكنظن انه وقت مناسب انكم تبقاو تبداو بها دائما وتستعلوا بها حتى في تيسير هذا الامر هذا ديال البكالوريا. يعني ماشي غير تحفظوها بنيه انكم غدوزوا الامتحان فقط، وانما حفظوها، اعتبروها انها يعني واحد الحاجه زوينه انكم تحفظوا واحد الصوره بنيه حتى تيسير الامور. يعني فرصه جميله انكم تاخذوا هذه الصوره بحوزتكم. يعني حاولوا ما امكن انكم تبداو بها هي الاولى نهاركم في اطار الحفظ، ومن بعد تكملوا ان شاء الله. بالنسبه للمواد ككل حاولوا ما امكن انكم تقسموا نهاركم، مثلا الصباح سورة ياسين، واحد الفترة مثلا تربية إسلامية، الاجتماعيات، الغد عاوتاني كنديروا حاجة، الغد وكنبقاو غاديين بحال هكاك حتى إن شاء الله كنتمكنوا. كيف كنت كنقول قبل، راها بحال واحد الكبة ديال الصوف كتكون متشابكة وكتبدا تحل بشوية بشوية. يعني عفوا ما تخليوش العوائق يعترضوا الطريق ديالكم، اولا هذيك الاعذار اللي كنلقى بعض المرات في الكومونتيرات. كاين اللي كتجي كتقول لي مثلا انا راني ربة بيت وعندي وليدات اولا اطفال، 3 الاطفال، راه انت قبل ما تدفعي لهذا الباك هذا اولا تخوضي التجربه كنتي على علم بالظروف ديالك. هي ماشي ظروف يعني بين ليله وضحاها لقيتي نفسك فيها، ما عليك غير تقاومي وتكملي، لانه غادي يجي واحد الوقت اللي غادي ينجحوا فيه الناس وتبقاي تقولي يا ريتي اللي قارا ما كان كون غير كملت. كان خاصنا غير واحد شويه الاصرار، غير واحد شويه العزيمه، وراه الوقت كيدوز بالزربه وتلقى راسك خديتي هذاك الباك اللي كنتي كتحلمي انك تاخديه. ما تنسيش انه يعني الهدف ديالك نبيل باش تحصلي على العلم او تطلبي العلم. فكيقول واحد المثل اطلبوا العلم من المهد الى اللحد. يعني هدفك نبيل، قومي من اجله. راه الحلاوه ديال انك تاخديه نهار كتاخديه كتنسيك في المراره ديال هذاك الصعوبات اللي اعترضاتك، في الضغوطات اللي عشتيها، في هذاك الخوف. ولكن كيف قلت لك راه النوبل ديال الهدف ديالك هو اسمى من ما تعيشينه من ضغوطات او ما تعيشوه من ضغوطات. فهذا الشيء اللي كنقول دابا راه لا يعني ما كينطبقش غير على السيدات فقط، وانما حتى على الرجال او الاخوان اللي مقدمين حتى هما على التجربه هذه، ربما محتاجين انهم يكملوا قرايتهم، محتاجينها مثلا لشغل معين او الى اخره. فهذا الشيء ما نقول لكم. كنتمنى لكم التوفيق من هذا المنبر جميعا. الا كان شي تساؤل ما تردوش انكم تطرحوه، الا قدرت نجاوب عليه فاكيد ما غاديش نتردد. وكنعتذر مجددا على التاخر ديالي، لانه هذا الشيء اللي عطا الله كنبغي شحال مره انني نسجل، فكتكون شي حاجه اللي كتعترض يعني التسجيل او لا شيء من هذا القبيل. كذلك كنعتذر الا كانت يعني لخبطه في الكلام مره او لا، فانا كنرتجل الفيديوهات يعني ما كنكونش مجهزه كلامي مسبقا، كنهضر يعني داكشي اللي جاني في كنقولوا من القلب الى القلب. هذا الشيء اللي كاين. فانا بحكم انني مريت بالتجربه كنحاول ما امكن ان نقول لكم يعني اللي قدرت عليه، وانتم يعني خذوا اللي تقدروا تستافدوا منه، واللي ما بان لكم فيه والو يعني ما تاخذوش. فهذا الشيء اللي كاين. غادي نقول لكم دائما كيف كنقول، دمتم في رعايه الرحمن دائما وابدا.